السلام عليكم اخوتي، نتمنى الله تكونوا على خير وبخير. المتابعين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، فين ما كنتوا اخوتي، نتمنىكم تكونوا ان شاء الله بالف خير بالف خير. اخوتي العزاز، نتوما كتشاهدوا معايا هذا الفيديو، درتو معكم تاع نص الليل، ما ساليتش اخوتي وعيانه، الشكوى الله. صبنت الفراش، راكم عارفين دابا الملايات الصهد كنصبنوهم ونخبيوهم باش كيبسوا لنا دغيا. ايوا هذا ما كان اخوتي العزاز. تابعوني على اليوتيوب، الله يجازيكم بالف خير. الناس ديال التيك توك، دخلوا اخوتي ديروا لي متابعه في اليوتيوب، نفس السمية بحال التيك توك، بحال التيك توك بحال اليوتيوب. كتبوا عائلة المساعد ودخلوا اخوتي ديروا لي متابعه، الله يسهل عليكم فضلا وليس امرا. الله يحفظكم ليا يا المتابعين ديالي فين ما كنتوا، الله يسهل عليكم. ايوا هذا ما كان اخوتي. هاد النهار الثلاث مشيت عند ولدي مسكين، شفتو مشيت عنده الزيارة اخوتي. ايوا مسكين مشينا عنده الزياره، شفناه مسكين راه في واحد الحالة لا يرثى لها اخوتي العزاز. اقسما بالله كل ما نمشي لعندو كنجي مريض اخوتي بزاف بزاف، الله اللي عالم بيا. كنبغيش نبين نقطة الضعف ديالي، راكم عارفين كاين شي عيات دايرين هكا كيكونوا بحال سبحان الله، كيكونوا بحال شوية زعما قاصحين، ولكن راه غير مساكن كيكون الداخل ديالهم عالم به الله. لقيتو مسكين الحرارة يا خوتي العزاز، الحرارة واحد الحرارة ما يمكنش. حنا هنا اخوتي وتقلبنا قسما بالله، بقى فيا مسكين الصهد اخوتي، والبيوت كيكونوا عامرين راكم عارفين ومزاحمين. خوتي جاتني البكيه، سمحوا لي ما قديتش نبكي حداكم والله العظيم. الله يفرج عليه والله يفرج على جميع المسلمين اخوتي. دعيو معاه الله يسهل عليكم، دعيو معاه في الكومونتيرات. هذا ما كان اخوتي العزاز، الله يصوب شي تصويبات الخير. نحل live اخوتي، دخلوا عندي دابا ديروا لي حركة ال explore، الله يسهل عليكم. كتبوا لي good live good live حركة ال explore باش تحيد لي ديك الستريك، راه زعما محبسين لي البلاصة د الهدايات. جزاكم الله خيرا المتابعين ديالي فين ما كنتو، وكنشكركم بزاف بزاف. الله يحفظكم، الله يسهل عليكم، الله يخليكم يا ربي، تحفظكم وترعاكم. وتحياتي لكم كاملين المتابعين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن. الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما كتمناو. تعاونوا معايا اخوتي غير ال partage و good live وحركه ال explore اخوتي، ما تنساونيش، ما تبخلوش عليا. انا اخوتي محتاجه ليكم، محتاجه بزاف تعاونوني وتدعموني والله القسم. اخوتي ما بغيتش نعاود لكم الظروف ديالي القاسية اللي عايشاها انا، المراة المغربية اللي كتكون بحالي سبحان الله ما كيكونش عندها الزهر، vraiment ديال بصح ما كيكونش عندها الزهر تماما. اي والله ما لك الحمد اخوتي على كل حال، الحمد لله والشكر لله. اي والله يجازيكم بالخير. تعاونوا معايا بال partage اخوتي والتكباس، ديروا لي متابعه في اليوتيوب فضلا وليس امرا، الله يسهل عليكم يا احلى متابعين. ايوا يا خوتي العزاز، دابا المشاكل وقعوا بزاف المشاكل، وماشي غير انا، راه الناس مساكن النص في المغرب راه عايش بحالي ولا اكثر. مشاكل كثروا، الضغط على البشر مبقاش كيصبر، راكم عارفين الصبر تقاضى، الواحد كيعيا يصبر كيعيا يصبر حتى كيجيبها في صحته، اما كيمرض بحال كيما مرضت انا بالاعصاب راكم عارفين، ومرضت بزاف يا خوتي، راني وصلت للجدر، ما بقيتش قادرة نصبر نهائيا تماما اخوتي العزاز. كنشوف غير ديك الولد اللي مشدود كنصبر مسكين على قبل، ما كنبغيش نتسرع وندير شي حاجة باش ما يوصلوش الخبر هكا، ايوا يزيد يكمل ويزيد الحالة النفسية ديالو تدهور اكثر ما هو مدهوره، كيبقى فيا اخوتي والله القسم. ايوا هذا ما كان اخوتي. تابعوني اخوتي على التيك توك وعلى اليوتيوب وعلى الفيسبوك، الله يسهل عليكم. المهم اخوتي فيسبوك كتبوا حسن فلوق، اليوتيوب بحال تيك توك، سميات بحال بحال. الله يحفظكم يا المتابعين، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما كتمناو. كنبغيكم بزاف قسما بالله الا من قلب المتابعين ديالي، الله يحفظهم، الله يسهل عليهم، الله يعطيهم ما كيتمناو. تحياتي لهم كاملين اخوتي، اللي كيعاونني واللي ما كيعاوننيش، واخا كيدخل ويخرج ماشي مشكل، الدنيا هانيه. المهم اخوتي على كل حال، خوت في الاسلام الحمد لله، خاوه خاوه فين ما كنتم داخل الوطن. وتحياتي للناس الجزائر، ناس تونس، الناس داخل الوطن وخارج البرا كاملين اخوتي، تحياتي لكم والله اخوتي، تحية لكم كبيرة بزاف بزاف. كنتمناكم تشاركوا هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، مع عائلتكم، تبارطاجيوه. تبارطاجيوها ال maximum اخوتي العزاز، الله يسهل عليكم. لا في اليوتيوب، اللي شافوا في اليوتيوب يبارطاجيه اخوتي، كنترجاكم اخوتي المغاربه، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما كتمناو اخوتي العزاز، الله يسهل عليكم، الله يخلي لكم صحيحتكم، الله يخليكم ما عز عليكم، والله يعطيكم شي صحيحه وشي رزيق، ويخلي لكم وليداتكم ووالديكم، الله يحفظهم لكم. وشكرا لكم بزاف بزاف اخوتي العزاز، قسما بالله الا راكم على راسي وعلى عينيا كاملين بكم. كنشكركم بزاف اخوتي العزاز، كنشكركم شكرا جزيلا لكم، الناس اللي كيكبسوا، الناس اللي كيبارطاجيو، الناس اللي كيتفرجوا، الناس اللي كيبارطاجيو الفيديوهات ديالي، كنشكرهم بزاف من القلب. وتا اللي مازال ما شافوهمش عزازين وغاليين، مع الوقت دابا ان شاء الله كلشي يدوروا عائلتنا كلشي الحمد لله والشكر لله. رحنا غير خوت في الاسلام ورحنا خاوه خاوه فين ما كنتو اخوتي العزاز. والله يحفظكم، الله يسهل عليكم. ايوا هذا ما كان اخوتي، خليكم معايا دابا نبقى ندير معكم ان شاء الله فيديوهات جداد. دابا كنت مسافرة، راني عاد جيت، لقيت واحد الروينه اخوتي العزاز، داكشي باش راني ايوا المهم اخوتي على كل حال كما كتشوفوا هذا الفيديو كيمشي راسو ساكت. المهم السلام عليكم اخوتي، تهلاو في راسكم، الله يحفظكم ليا والله يسهل عليكم. كيسحبني انا سالا هذاك هو مازال خدام. ايوا المهم اخوتي خليتكم على خير وخليتكم بالف خير ان شاء الله، تكونوا بصحة جيدة جيدة بزاف وبصحه والعافية والسلام باش ما كنتمناو. المهم اخوتي نكمل لكم لما ساليت شقايه وساليت هاد الملايات اخوتي العزاز. دابا نبقى ندير معكم ان شاء الله فيديوهات وندير معكم خريجات هكا الا خرجت شي بليصه، نتوما غير قبلوا عليا اخوتي، قبلوا على ما وجد، على ما اخوتي العزاز تحسن الموضعيات ديالنا ان شاء الله، وهكا يكون عندنا زعما ال matériel هكا تصوير مزيان، يكون عندنا ميكرويات، يكون عندنا هكا نبقاو نخرجوكم الخريجات زوينين ان شاء الله. ما نتخلاوش عليكم حتى حنايا وانتم ما تخلاوش عليا اخوتي العزاز، الله يسهل عليكم. المهم دابا غير قبلوا اخوتي على ما وجد، قبلوا معايا، قبلوا عليا، عافاكم كنترجاكم، وبارطاجيو الفيديوهات ديالي، الله يسهل عليكم فين ما شفتوهم، في التيك توك، في الفيسبوك، في اليوتيوب. جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا يا المتابعين ديالي. ايوا هذا ما كان، خليتكم الصحيحة وخليتكم العافية وخليتكم على خير انتم ولا عائلتكم فين ما كانوا، الله يحفظكم ليكم، الله يحفظكم حتى نتوما، الله يخلي لكم ما عز عليكم، ويخلي لكم صحتكم، الله يبعد عليكم الحاجات الخايبين ولا يعطيكم غير الحوايج الزوينين ان شاء الله تعيشوهم في حياتكم، تعيشوا ان شاء الله غير الحاجات الزوينة اخوتي العزاز. ايوا اخوتي كما كتشوفوا معايا، المهم انا على كل حال يقبلوا على هضرتي وعلى هضرتي، هضره كتمشي لي ونساها وتا كنولي نتفكرها، يقبلوا عليا اخوتي العزاز كما انا. المهم مع الوقت غتولفوا على هضرتي وتولفوا معايا. والله اخوتي لا انا هكا دايرة، ودابا زدت كملت بهاد العصب وبهاد المشاكل، الهضرة كتمشي لي وكنسى، والله اخوتي الا كنسى وكنسى وكيوقعوا لي بزاف المشاكل، جاني بحال الاكتئاب، بحال الاكتئاب جاني مرض اخوتي بزاف. منين نشد هذا الوليد ديالي، هو مسكين كان الاول ديالي، انا ولدته هو الاول، هو البكر ديالي اخوتي، ولدته مازال صغيرة، وفاش كبر مسكين يلا ماشي تا شي كبر غير شوية مسكين، هو دابا مشى في السجن، لا يعطيه شي مسلم اخوتي، ما يبغيش الواحد حتى العدو، والله العظيم اخوتي الواحد ما يتمناش ديك البلاصة حتى العدو ديالو، والله ما يتمناها اخوتي، قسما بالله ما يتمناها العدو. ايوا اخوتي الله يحد الباس، والله يفرج على كل مسلم، والله يفرج على كل مسجون. هذا ما كان اخوتي العزاز، اللهم لك الحمد على كل حال. اللي جات من عند الله اخوتي عزيزه وغاليه كما كيقول المثل، اللهم لك الحمد، حنا راضيين بالقسم ديال الله، اللهم لك الحمد الشكر لله. حال حسن من الحال اخوتي العزاز. واخا كاينين الناس اللي ما كيبغيونيش غيتشفوا فيا، ولكن عندي هانيه بالراسهم، هادي كيقال هادي غير دار الصابون اللي بغا يتشفى راه في الدنيا. والناس مساكن اللي كيبغيوني وكنبقى فيهم كيصبروني، كيقولوا لي الحمد لله اللي جات هكا وما جاتش في الموت وما دارش شي قصيدة، حال حسن من الحال اخوتي العزاز، اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد، حمدتك ربي وشكرتك على كل حال. ودابا نطلب من الله يفرج عليه قارب العاجل اخوتي.